الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأساتذة الأمازل، كما سمعتم الآن بأن الشيخ كانت له أهمية كبرى قبل وجود شمس الإسلام والحاجة، لكن رغم ذلك كان العرب يهتمون بالشيخ بتاريخهم المجيد، ولأنهم كانوا يحفظون أبياتهم بهذه الأشعار لأهميتها وقيمتها. وأنا بدون تأخير أبدأ هذه المساجلة الشعرية بالشيخ الإمام الشافعي رحمه الله. قال: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يؤتى لياسر. الجواب مطلوب من فرقة جرير. محمد عبد الله من فرقة جرير: يعاتبني في الدين قومي فإنما ديوني في أشياء تكسبهم حمدا، أصد به ما قد أخلوا وضيعوا ثغور حقوق ما أطاقوا لها سدا. من فرقة فرسطة أبو صالح: أصول عندي بمالي لا أدنسه، لا بارك الله بعد الإرض في المال، أحتاج للمال إن أودى فأكسبه، ولست للعرض إن أودى بمحتالي. محمد إسحاق من فرقة جرير: لا يمتثل المجد من لم يركب الخطر، ولا ينال العلا من قدم الحذر، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب قضى ولم يقض من إدراكها وطرا. تحصل على أغر عليه بنبوة خاتم من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليعزه، فذو العرش محمود وهذا محمد. محمد سعد الأنور من فرقة جرير: دعوني إلى الجلا فكنت مبادرا، إني إلى أمثال تلك لسابق، فلا رحم الله امرأ باع دينه، بدنيا سواه وهو
قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزل قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزل بسقط اللوى بين الدهور فحرمل فتوبخ فالمقراض لم يعظ اسمها فتوبخ فالمقراض لم يعظ اسمها لما نسجتها من جنوب وشمال. محمد عبد الله من فرقة جرير. لججنا ولجت هذه في التغضب لججنا ولجت هذه في التغضب ولط الحجاب دوننا والتنقب تلوم على مال شفاني مكانه تلوم على مال شفاني مكانه إليك فلومي ما بداك بوضبي. محمد كاشف من فرقة فلسطين. بلغ الأولاد كماله قال الإمام الشافعي رحمه الله تحسيب عنه هذه الأبيات لمسلم الموعظة. يا واعظ الناس عما أنت فاعله يا واعظ الناس عما أنت فاعله يا من يعد عليه العمر بالنفس احفظ لشيبك من عيب يدنسه احفظ لشيبك من عيب يدنسه إن البياض قليل الحمل الدنس كحامل لثياب الناس يغسلها كحامل لثياب الناس يغسلها وثوبه غارق في الرجس والنجس. ثاقب أنور من فرقة جرير. سأترك حبكم من غير بغض سأترك حبكم من غير بغض وذاك لكثرة الشرفاء فيه إذا سقط الذباب على طعام إذا سقط الذباب على طعام رفعت يدي ما النفس تشتهيه. محمد بن نصر من فرقة فرزدق. هذا الذي تعرف البطحاء والأده هذا الذي تعرف البطحاء والأده والبيت يعرفه والهل والحرم هذا ابن خير عباد الله كلهم هذا ابن خير عباد الله كلهم هذا النقي التقي الطاهر العلم هذا النقي التقي الطاهر العلم. محمد إسحاق من فرقة جرير. متى تبعثوها تميمة متى تبعثوها تميمة وتذر إذا ذريتموها فتذرمي فتعرضكم عرق الرحى بثقالها فتعرضكم عرق الرحى بثقالها وترقح بشاقا ثم تنبت فتطئمي. محمد زاوية فرقة فرزدق. مرسل بالحق جاء نطقه وحي السماء مرسل بالحق جاء نطقه وحي السماء قوله قول فصيح يتعدى البلغاء فيه للجسم شفاء فيه للروح دواء فيه للجسم شفاء فيه للروح دواء أيها الهادي ما وعى القرآن باع. علي لعمر نعمة بعد نعمة علي لعمر نعمة بعد نعمة لوالده ليست بذات عقاربي رأيت المنايا خلق أشواء من نصب رأيت المنايا خلق أشواء من نصب
الطائف من غسان غير مشاهد ومن لا يسامع في أمور كثيرة يدرس بأنياب ويؤتى بمنسب تنزيل علم ينفرد فلسطة من تكن العليا همة نفسه فكل الذي يلقاه فيها محبب ساقي الأنوار للفرقة الجليلة بنو أمية للأنباء ما فتحوا وللأحاديث ما سادوا وما دانوا كانوا ملوكا سرير الشرق تحتهم فهل سألت سرير الغرب ما كانوا عالين كالشمس في أطراف دولتها في كل ناحية ملك وسلطان. محمد بن نصر من فرقة فرزدق نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح السقيم المهند وأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد. محمد تفسير عالم من فرقة الجليلة دع المكارم لا ترحل لبغيتها واقعد فإنك أنت الطاعم الكاسي وما تفسير محمد زاوي من فرقة فرزدق يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والعمران قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي أصباني يبكون من ذكر الجمال صبابة وتألما من لوعة الهجران. محمد إسلام من فرقة الجليل نورا أضاء على البرية كلها من يهد للنور المبارك يهتدي يا رب فاجمعنا معا ونبينا في جنة تبني عيون الحسد في جنة الفردوس واكتبها لنا يا ذا الجلال وذا العلا والسعبد. تنزيل علم من فرقة فرزدق دفعت بك الخطوب ولم تحج فلولا يدفع الغضب الجليل إذا قبح البكاء على قديم رأيت بكاءك الحسن الجميل.
تجني سكرا من حنظل فالشيء يرجع بالمذاق لأصله. المرء يعرف في الأنام كأصله، المرء يعرف في الأنام كأصله، وخصائل المرء إياك تجني سكرا من حنظل فالشيء يرجع بالمذاق لأصله. محمد زارل من فرقة فرزدق. هات هدي الله هات يا نبي المعجزات، هات هدي الله هات يا نبي المعجزات. ليس لله مكان، ليس للعزى ثبات، وحد الله ووحد شملنا بعد الشتات، وحد الله ووحد شملنا بعد الشتات. أنت ألفت قلوبا شفها طول الصراع. ساقب أنور من فرقة جليل. على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم، وتصغر في عين الصغير صغارها، وتصغر في عين الصغير صغارها، وتعظم في عين العظيم العظائم. محمد اكتساب من قصة فرزدق. ما أميلح غزلانا شددن لنا، ما أميلح غزلانا شددن لنا من هؤلاء الجاء بين الضال والسلم. محمد سمعتي من فرقة جليل. ما بال عيني لا تنام كأنما، ما بال عيني لا تنام كأنما كحلت مآقيها بكحل الأرمد، كحلت مآقيها بكحل الأرمد. جزعا على المهدي أصبح ثانيا، يا خير من وقي الحصى لا تبعدي. دعا لدين الله العرش فابتدرت، دعا لدين الله العرش فابتدرت، لما دعا زمر من بعدها زمر، وقام ينذر قوما خالفوا سفها، وقام ينذر قوما خالفوا سفها، وكذبوا حسدا والحق منبتروا. ساقب أنور من فرقة جليل. ولا خير في خل يخون خليله، ولا خير في خل يخون خليله، ويلقاه من بعد المودة بالجفا، وينكر عيشا قد تقادم عهده، وينكر عيشا قد تقادم عهده، ويظهر سرا كان في الأمس قد خفى. سلام على الدنيا إذا لم يكن بها، سلام على الدنيا إذا لم يكن بها، صديق صدوق صادق الوعد منصفا. تنزيل علم من فرقة فرزدق. أخي لن تنال العلم إلا بستة، أخي لن تنال العلم إلا بستة، سأنبيك عن تفصيلها ببيان. ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة، وصحبة أستاذ وطول زمان. محمد تفسير على فرقة جليل. نصلي للذي صلت قريش، نصلي للذي صلت قريش، ونعبده وإن جحد العموم، ونعبده وإن جحد العموم. يا محمد في الخير فرزدق. مهلا بني عمنا مهلا موالينا، مهلا بني
محمد إزهار من فرقة جرير. ألا لا يجهلن أحد علينا، ألا لا يجهلن أحد علينا فنجهل فوق جهل الجاهلين. فإن قناتنا يا عمرو أعيت، فإن قناتنا يا عمرو أعيت على الأعداء قبلك أن تلينا. إذا ما الملك سام الناس خسفا، إذا ما الملك سام الناس خسفا أبينا أن نقر الذل فينا. ملأنا البر حتى ضاق عنا، ملأنا البر حتى ضاق عنا ونحن البحر نملأه سفينا. لنا الدنيا ومن أضحى عليها، لنا الدنيا ومن أضحى عليها ونبطش حين نبطش قابلين. إذا بلغ الختام لنا سبي، إذا بلغ الختام لنا سبي تخر له الجبابر ساجدين. محمد حسن أبلغ أبا مسمع أني مغلغلة وفي العتاب حياة بين أقوامي. أدخلت قبل قوما لم يكن لهم، أدخلت قبل قوما لم يكن لهم في الحق أن يدخل الأبواب قدامي. محمد بشر ليس كالبشر، إنه ياقوتة بين الحجر. محمد إزهار من فرقة فرزدق. روحي فداء لمن أخلاقه شهدت، روحي فداء لمن أخلاقه شهدت بأنه غير مولود من البشر. عمت فضائله كل العباد كما، عمت فضائله كل العباد كما عم البرية ضوء الشمس والقمر. محمد سمع رزقنا أبا عمرو ولا حي مثله، رزقنا أبا عمرو ولا حي مثله. فلله غيب الحادثات بمن وقع، فإن تك قد فارقتنا وتركتنا، فإن تك قد فارقتنا وتركتنا ذوي خلة ما في انسداد لها طمع. فقد جر نفع فقدنا لكأننا أمنا على كل الرزايا من الجزاء. يا محمد من فرقة فرزدق. علوا في الحياة وفي الممات، علوا في الحياة وفي الممات لحق أنت إحدى المعجزات. كأن الناس كان حولك قائم وقودنا ذاك أيام الصلاة، وقودنا ذاك أيام الصلاة. محمد حماد من فرقة جرير. تهون علينا في المعالي نفوسنا، تهون علينا في المعالي نفوسنا ومن خطب الحسناء لم يغلها المهموم. ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها. إن السفينة لا تجري على اليبس. ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا، ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا، ويأتيك بالأخبار من لم تسبدي